بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. في هذا اليوم قمنا بخرجة إن شاء الله التي أطرتها جمعية النبراس، وكان الهدف منها زيارة مطرح النفايات الذي يسمى مطرح القريعات المتواجد بجماعة أيت بن القاسم. والهدف منه هو الاطلاع على حالة هذا المطرح الذي تعرف نوع من الفوضى، بحيث أن الأزبال ترمى في كل أماكن الغابة التي أصبحت ملوثة وعمتها الحرائق والروائح الكريهة. ولقد حضر هذه الخرجة وفد مكون من مجموعة من ممثلي الأمة من المنتخبين وجمعية المجتمع المدني والهيئات الموازية. وبعد المناقشة التي دارت خلال طاولة مستديرة، اتفق الجميع على أنه يجب الإسراع باتخاذ قرارات عاجلة للحد من هذا الخطر والإيجاد حل لهذا المطرح الذي يهدد سلامة وصحة المواطنين، سواء الذين يقطنون بجوار المطرح أو الذين يسكنون داخل المدينة، لأن الروائح والدخان والسموم تصل إلى كل من يجاور المدينة أو الذي يوجد بعيدا عنها. وفي الأخير اتفق الجميع على أن يتخذوا إجراءات مستعجلة برفع عرائض إلى الجهات المسؤولة لتتحمل مسؤوليتها. وشكرا.